السلام عليكم، رجعنا وياكم فيديو جديد والغاز جديدة وحزازير جديدة. طبعا اليوم عندنا لغز جديد واللي هي بالعامية حزورة جديدة. اول فقرة عندنا الصلاة بعشر لمن يصلي على الحبيب محمد. طبعا هاي اول شيء والمهمة، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اليوم عندنا لغز: ما هو الشيء الذي يوصلك من بيتك الى عملك دون ان يتحرك؟ يعني اكو شيء تروح بيه من البيت للعمل، لأي مكان، مو للعمل، لأي مكان تروح بيه بس ما يتحرك. طبعا هذا لا حد يقول لي ما موجود، ولا حد يقول لي هذا من جيبك قاعد تجيبه. خلاص، ما هو الشيء الذي يوصلك من بيتك الى عملك دون ان يتحرك؟ هو الشيء موجود، ويعني دائما دائما موجود، بكل مكان موجود، وهو وين ما تروح يوصلك وبس ما يتحرك، ثابت بنفس المكان. ما تعرف اطبق على الصفحة، لا تفلسف لي وتقول لي هذا قاعد تطلعه من جيبك وما ادري شنو. وعندنا لغز ثاني، طبعا هن لغز مشابه اللغز، بس يعني همين موجود، وهذا موجود بكل بيت، وبكل بيت موجود. ما هو الشيء الذي له اربع رجلين ولا يستطيع المشي؟ اكو شيء عنده اربع رجلين وما يستطيع المشي، يعني ما يقدر يمشي، ثابت بمكانه. لغز مشابه اللغز، لا حد يقول لي ما موجودات، ذن موجودات، بس افتح عقلك، افتح دماغك، موجودات. انطي لعقلك مساحة كاملة، فكر بالموضوع، اصفن لها شوية، تلقى الحل ذاك وين موجود، ذاك وين هو قدامك قاعد تشوفه هسه، الحل موجود. لا تنسون الصلاة على النبي، دعمنا بلايك واشتراك لنستمر. حياهم الله وهلا بهم.